هلو بنات حبايبي، مساء الخير والعافية، إن شاء الله عساكم بخير والصحة والسلامة يا رب. جيت وياكم اليوم بروتيني، روتين جديد وبسيط، إن شاء الله يعجبكم. اليوم كان غدانا لليوم سمك تقلاه، احنا كل مرة شوا، هالمرة تقلاه. حبايبي اليوم سويت تقلاه، واحد لازم يغير، سهمنا وسهمكم العافية، طماطة وليمون زلاطة، خير من الله بصل. هاي اللقمة لكم حبايب قلبي، تستاهلون. هنا يا بنات بديت اغسل المواعين وياكم ونسولف. ايه حبايبي، سويتوا ما سويتوا؟ شنو روتينكم لليوم؟ اليوم ما بديت وياكم بالتنظيف لان بيتي نظيف، بالليل نظفته. قعدت قلت خلنا اسوي غدا، اكمل مواعيني حتى ورا الغدا اتجه للتنظيف. هو تنظيف بسيط، احنا يوميا دينا بالتنظيف، يعني ما يتكوم علينا الشغل. قلت هسه اشاركه لكم، شوفوا ايش عندي، مثل مسح كنس، هم اشاركه لكم، تدللون حبايب قلبي. والوصل وياي بالفيديو، لا تنسوني باللايك والاشتراك حتى تتحفز قناتي وتكبر يوم عن يوم ان شاء الله. بوجودكم عائلتنا تكبر. واهلا وسهلا بكل ضيف دخل قناتي جديد، اقول له اهلا وسهلا بك، نورت قناتنا، ان شاء الله تعجبكم. قناتي بسيطة ومتواضعة، طبخات، روتينات اشارككم اياها. هاي دبة الطرشم غسلتها لان فارغة، قلت حتى نجيب طرشي اترسها من جديد. هنا أنا شغلت بخور، بعد تعرفون اذا سمك لازم واحد يشغل بخور سر زفر. هنا كملت السنك مواعين، هنا راح اتجه لغير شغله. هنا الطبلات البارحة غسلتهن وياكم، الفروات هنا يبسن دخلتهن. هنا راح اكنس الصالة، امسح، اشوف ايش عندي ورا الغدا. روتيني اليوم. واعذروني بالفيديو اليوم متأخر نزلته لأن ابني شوية مريض، تعرفون تغير جو فلاونزا، ونزلته الكم. هنا يا بنات مسحت، كملت الصالة مالتي الحمد لله والشكر، ترتيب ويعني بسيط لأن أنا ايدي بيه ما أخلي مثل وساخة تتكوم. هنا أنا صار الغروب، حبيت أشارككم شوية مقتطفات. صليت صلاة الغروب، قريت زيارة عاشوراء، ودعيت لكم يا رب كل من طالب حاجة يا رب اقضي حاجته وشافي كل مريض إن شاء الله يا بنات. هنا بعد إذا تغدينا غدا شوية دسم لازم واحد عشا خفيف. هنا اشتهن البنات سباكيتي، سويت لهن، طريقته سهلة. هنا سلكته شوية مي وملح، هنا بس معجون وزيت فقط، لأن لا يحب لا فلفل لا بصل لا طماطة، بعد الشي هذا راجع إلي، شي تحب عايلتي تسوي. هنا شوفوا حطيت ملح، هنا سويت شلون صلصة، خليتها شوية قرضت، حطيت السباكيتي. سهمنا وسهمكم العافية. شوفوا الشكل يشهي، أطيب من الاندومي وصحي، أحسن ما تاكلون اندومي شوية للجهال مضر. إلى اللقاء حبايب قلبي، نلتقيكم بالفيديو القادم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك وتعليق من يديكم الحلوة حبايب قلبي، لا تقصرون. أيضا همتكم للقناة إن شاء الله تصعد يوم عن يوم بوجودكم حبايب. إلى اللقاء، باي باي.